اذا راك باغي تتفرج المقطع بدون موسيقى، غير اللغة الى اللغة الاسبانيه. راكم من نيتكم؟ انت راه خالك تهدر تالي débat ضعيف جدا، سيء، moins un. نعطيك انا -1 على 10. ماشي débat تاعك. سيف الدين علاه فوت عليا؟ سيف الدين، الله يجعل ربي تكون نيشان SV ما نحسك بالنشوه تاع لوغارو. انا كلينيتك، انت فوتيت عليا، c'est pas pareil. حياكم الله وبياكم، جعلنا من أهل الجنة وإياكم. حلقة جديدة في vlog جديد برعاية منتزه القلعة. 10 لاعبين فيهم ثلاث مواطنين بسطاء SV، مهمتهم التحليل والتصويت للقضاء على الذئاب. ثلاث ذئاب مهمتهم القضاء على جميع المواطنين. واحد من الذئاب اسمه الذئب الأسود، عنده القدرة على إسكات أي لاعب جولة كاملة. يستطيع إسكات نفسه أو أحد من أصحابه، شرط ألا يسكت نفس اللاعب جولتين متتاليتين. الساحرة عندها جرعة حياة، تقدر تنقذ أي لاعب قتلته الذئاب في الليل، وعندها جرعة سم تقدر تقتل بها أي لاعب تشك أنه ذئب. الفارس أو الحامي لديه قدرة خارقة بحيث يمكنه حماية أي لاعب يشك أنه سيكون ضحية للذئاب في الليل، كما يستطيع حماية نفسه. هو أيضا لا يمكنه حماية نفس الشخص مرتين متتاليتين. الصياد لديه قدرة الانتقام، إذا قتلوه في الليل أو خرج بالتصويت يمكنه إخراج أي لاعب يشك بأنه ذئب. اللاعب العاشر ال magnifique أو المذهل، مهمته اصطياد اللاعبين أصحاب القدرات الخارقة ال VIP. إذا ماتوا جميعا هو من يفوز باللعب. فرجة ممتعة. غادي نبداو نقسموا في les rôles. يرقدوا في village. طاح الليل. اذا راك باغي تلعب معنا روح مباشرة لهذا التوقيت، واذا راك باغي تتعلم كمل تفرج. غادي نبداو نوضوا في les rôles. اول rôle مهم بالنسبة للقرويين، لاهل ال village، واللي هو ال sorcier ولا السحاره. ارقد. نوضنا ال rôle زوج واللي هو ال sauveteur ولا باللغة العربية الحامي. ال rôle الثالث واللي هو ال chasseur ولا اللغة العربية الصياد. ينوض ليك loup noir، الذئب الاسود. ينوضوا les loups. دروك خاصنا المترشحون اللي يقودوا لنا هذا ال village في هذا ال partie. نوضوا، عندكم علاء، عندكم اديبو، وعندكم امين. والله غير تترشح. السلام عليكم، معكم مواطن بسيط. جماعة، كاين واحد ال principe، واحد المنطق في لوغارو، لو كانت تتبعه اسيدي الا ما خسرتش على الاقل تخرج بنتائج. si كل واحد فيكم si يربح des points. كيفاش تربح des points؟ انك تعرف بنفسك انت شكون، كي اكيزوك تعرف، كي واحد ياتاكيك تعرف كيفاش تدافع على نفسك. هذه واحدة، تعرف كيفاش تريبوند، تعرف كيفاش تجاوب. انت كي تبغي تكليني واحد لازم تحط argument، تحط دليل، وكي تبغي تتهم واحد تحط دليل، وكي تاكيزي واحد فوتي عليه. الا اكيزيت واحد وفوت في جهة واحدة اخرى هذا غير منطق. انا انسان غادي نلعب la logique، انسان اللي يخرج على المنطق انا بالنسبة لي ما ينجمش يقعد في ذا ال village، وماذا بك ما تفوتيش عليا. انا انسان مواطن وغادي نعاونكم. je passe. شكرا علاء. السلام عليكم اهل القرية. انا مانيش مترشح، ماكش باين ترشحت، ما رشحوني بالسيف. donc انا غادي نبروفيتي les commentaires تاعكم ال village كاع راني نقراهم انا واسلام واحد بواحد، انا حافظينهم كاع كيما داروا. donc انا نقرا التعليقات تاعكم، ما تنسوش تكتبوا لنا تحليلات parce que هما اللي راهم يعجبونا بزاف. شكرا. السلام عليكم ال village، معاكم مواطن متفن. هذه في les commentaires كاينه normal غالب. اليوم ثاني غادي نتفن، راني معاكم مواطن بسيط SV. شا غادي ندير؟ غادي نسيي ندير partie شابه مع les SV اللي يكونوا معايا. سما انا غادي كي قعد نحوس على les SV غادي نقعد نتبع في الهضرة. هذه حاجة واحدة. حاجة واحدة اخرى اللي غادي ندوز له، كي نعطيه donnée ولا عفسه يلعب عليها. عندي حاجة برك اللي خاصني هي les loups ما يقتلونيش دي الليلة. خلوني نلعب انا، ما تقتلونيش، قتلوني في النهار اسيدي، خلوني نلعب انا اصلا نعاون ليلو، نقعد نزبلش بالزبليش تاعي، غادي نعاون ليلو، خلوني نلعب، ما تاسيش نقيدوهم معكم. SV je passe. شرح مصطلحات، نزبلش يعني ما نعرفش نلعب. يبدا ال vote، voter لي اسلام وتروح من اديبو. Capitaine. على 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 على. على امين اديبو. على. على على. على بثمانية تاع ال vote، راك maire تاع هذا القرية. اعطينا débat صغيرة. L'équipe، غادي نسيو نلعبوا بلا logique تاع loup-garou. Si انت SV، essaie ما تطيحش في الخطا، اي SV essaie ما تطيحش في الخطا، وكي accusوك ما تقول لهمش خرجوني انا. اختي، انا الانسان اللي يقول لهم خرجوني، هذا بالنسبة لي مش باغي يلعب. Loup-garou تلعب على المعلومات. كل ما يكون كاين معلومات بزاف، اي détail لا بغى صغير لا بغى صغير، حطها هنا في ال village ن analysوه. انا نوعدك بلي غادي نلعب بال données تاعك، سواء راك حي ولا مت، غادي نلعب بالمعلومات تاعك. Essaie يعطيني المعلومات تاعك، je passe. يرقد ال village. طاح الليل. اذا راك باغي تلعب معنا روح مباشرة لهذا التوقيت، واذا راك باغي تتعلم كمل تفرج. نوضي salvateur، اعطيني واحد من هذا ال village باغي تحميه. ارقد، magnifique. ما نوضناش في ال débat، ما نوضناش في الليلة الاولى. نوض نشوفه. صحيت، نوضوا لي ليلو. اتفقوا لي على ضحيه. ارقد le noir، اعطيني واحد يسكتوه. صحيت، وظيف sorcier، magnifique. خلو الغدوة يخدم. على حسب رأيي زعما ما نوضوش. ينوض ال village. تفضل، غادي نعطيكم معطيات. اعطيه message بالماركة. عندنا. عندها مايكا. ما راكش مخرج. ما تكوبيهاش هذه. Donnée الاولى مع اسرع واحد باين. Donnée زوجه، سيفو ساكت، gérer les débats تاعك، mais تبدا وين تروح. اسلام تروح على النبي. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا bien. شوف على انا مواطن بسيط، انا نبادي الاول، غادي نبداها بلا كيما مضاري. شوف امين، امين illogique، زعما مقلعي له في les commentaires، يعاود يطلع يده يقول امين احتمال يكون ديب، خاش كاين ديب في les maires. انا ن voter عليك انت تما، pour l'instant نلعب معاك انت. Détail، كاين واحد التفصيل analysيه معايا. عماد ما عنده ما يقول، انا ما عجبتنيش كاع. اديب جا عنده débat، قال له ما عندي ما نقول les commentaires. انت لو كان جيت SV عادي تقدر تعطينا débat تما. انني ضد عماد من البداية وضد امين. لك SV على العب معايا، انا نخنتش لك، معليش، انا de nuit ونكمل. Passe. Je passe. السلام عليكم les villageois، معكم نبيل. انا راني كيما كل يوم SV. انا نفرح كي طيح فيا SV. عندي نفس الفكرة comme par hasard على امين. امين طلعت لي في الذيب، مستحيل تهضر بذاك النشاط. شوف موست امين كي يلعب ذيب يموت عليها، يبغي زوج تاع les rôles، يبغي ذيب يبغي rôle. طاح فيه ذيب officiel. تتبدل الحالة الا كان درت débat، فاهم؟ ماهيش science exacte. انا votيت عليك على ما كنتش واو، وانما كنت افضل الحالات ما بين هذا المتفن وهذا متفن. خوتي هي زعما ما يديرش débat ماشي شابه. صحيح، معاكم SV، je passe. كاين واحد les commentaires فما قال لهم خرجوا امين تبدا partie تلعب غاية. اروح انت هنا في ذا الكرسي ويبدوا لك بسم الله يقلعوا لك وانت SV. هضر روح حتى في بلاصتي هنايا والعب، معليش خلينا تشوف. اسلام من حقك تهضر عليا عادي نتقبلها. نبيل ثاني اللي هضر عليا كاع ما نتقبلها. شوف معليش، انا غادي quittيكم كاع، معكم واحد clean SV، نلعب عادي. انا قلعوا لي les commentaires اللي سهل. انا SV نترشح، ما نخافش، ما نخافش، صدقني ما نخافش. جيبها في الشبكه، طاحت ما طاحتش حدي مندي. انا كيما نهاك اسلام صحيح، جات جات، ما جات ما جات. سما انايا غادي نزيد نسمع منها، ما تبين لي ما كان والو، ن voter على اسلام. كان نسحق deuxième débat نقول لك اعطيني deuxième débat، normal نلعب بها. معكم SV، je passe. صحيح. السلام عليكم اهل القرية. نبدو نتكلموا بشي لغة عربية بسيطة بما ننسوش هذه القاعده. الحاجة الاولى، الحاجة المنطقية والحاجة الغير المنطقيه. الحاجة المنطقية في ال débat، الاسلام عنده الحق يتهم بودور. انا ما غادي لا نسي نقول لكم بودور clean لا. ما عرفتش نقول كلمة بالعربيه، صافي لا علينا. شي الحاجة اللي جاتني غريبه، كيفاش اتفق معاك نبيل بالصدفه، قال لك اتفقت معاك بصح ما عطاناش حاجة زيادة على الهضرة تاعك. تسمى نبيل تبان لي غير حشمت تقولنا بلي ما عنديش débat، عاود كوبيت ال débat تاع اسلام، عاود نقلت débat تاع اسلام. اذا اتفقت معه في منطق ولا بد تكون عندكم في جهة الراي تكون عندكم اختلافات من زاوية النظر، لا بغى الفكرة كيف كيف. خلاص ايمن. السلام عليكم village، معكم ازي من هذا village. شوف، نهضروا على العفسة الاولى على débat ديما، عفسه ال débat تاع علاء كانت débat شابه، شغل automatiquement غادي تفوتي على علاء، واحد من الذيابه ولا واحد من اللي زاز فيه. علاء débat تاعك كانت شابه، هذه عفسه الاولى. شوف، باش ن éviter ركوب الامواج وباش ن éviter نعاود ال débat تاع امين، غادي نهضر لك débat كاع واحد اخرى. شو الامين، انت le fait que اكيزاوك انت اكسبتيت l'accusation تاعهم، انت قبلت شغل قالوا لك ذيب، اكسبتيتها، شغل قبلتها وقلت moi نيش انا ذيب، انا متفن لكم، اكسبتيها وكملت تلعب بها. شغل هذه ال argument الزوج اللي ما عجبنيش عليك انت après l'argument تاع ال débat ال maire تاعك تاع انا متفن و déjà مقلع بال négatif. هذا ال argument الزوج عليك انت امين. وعماد شغل débat ديما كاش منها كاع تهضر على les commentaires منها كاع، دير débat ترشحت انت déjà قبل ما تبدا partie قلت غادي نترشح، je pense. معكم مواطن بسيط من هذا ال village. صح، شوف، كاين حاجه، c'est que اسلام عجبتني ال débat تاعه صحيح، parce que انا ثاني مانيش متفق مع امين بودور ومع اديبو، امين بودور واديبو. اديبو غادي كاينه donnée غادي نزيدها على الهضرة تاع اسلام، c'est que انت كي تكون حاجة négative في ال village تترشح بها دير مي ما تقوليش رفدت يدك غير تمد لنا كلمة المتابعين تاعنا. صح، كاينه donnée واحدة اخرى، c'est que ال magnifique، طيب، parce que انا عندي اديبو هو بودور ذيابه، وعندي ال magnifique، c'est que تحمس بغى من الليلة الاولى يجبد. انا عندي في ال village، اسمح لي اسلام، بصح كان غير انت اللي تحمس. اسلام بعيد ما نطيح معاك، بصح في ال village كان غير انت اللي تحمس. تسمى انا عندي اديبو هو امين بودور ذيابه، وعندي انا باللي اسلام راه magnifique parce que غير هو اللي يتحمس. وكاين deuxième choix اللي قد يتحمس، c'est que سيف الدين، parce que سيف الدين ثاني مضاري كيطيح في magnifique يسي يضرب. Bon جماعه، معكم انس فيك. غادي نهضر لكم في les débats maire. فوتيت على parce que كان meilleur débat maire. فيما يخص اديبو منه كانت débat maire تاعها فاشله، زعما على جال هذيك شغل غير عمرتنا débat maire، وهذه الليلة مصرا والو je pense. اسفي تعني مواطن بسيط. شرق انا راني حاسب شو سيف الدين، شوف لي في عيني كي يبان لك اسلام. انا اسلام ما قريتهش، علاش؟ اسلام من اتاكا من اتهم امين بودور، اتهمها argument ما كايناش كاع منه. ما تجيش تقول امين، تقول له باللي انت هدرت، انت مقلعين لك في les commentaires، ترشحت maire، يعني انت ذيب. لا، هذا امين تنجم تقول عليه ازوي parce que ما راش خايف. انا بانت لي كيما هاك، تنجم تقول على امين ازوي. بغيت اكيجيه normal، عادي جدا، بصح ما تاكيجيش بهذه la façon. الاولى انا ما ترشحتش maire، انا هو طلعني بسيف، ما ترشحش maire، على هذه ما درتش débat. اي سلام عليكم، اي واحد ما عجبتش débat maire تاعي كاع يسقط كلام. عندي انا اسلام ونبيل وامين. وقتي زعما كمل. وقتك كمل. عطيني الاسلام. Deuxième débat، صح، deuxième débat اسلام. السلام عليكم، معكم اسفي. ادي بوذيب، ça y est اكيزوك 18، لكن انت اسفي جاوب على 18. امير، ما تبقاش تهضر لنا على الحاجات الغير المنطقية وانت كفوتي على اديبو اللي قال لك مانيش باغي نطلع في ال débat des maires، هذه غير منطقيه. علاء، ها هو انا نقدم اكيزي امين، كاينه حاجة اسمها السمعه. انا اسفي نخاف ميك جايب des confiance تاعي قلعي لك طالع، قلت لنا ايا ما تكتلونيش ديابا، débat تاعك فيها التبهات. انا حقي اكيزي امين، وانا اديبو ما جاوبنيش، طلع لي اديبو ديب. وسيف الدين نبدو بها، سيف الدين ازفي ما كانش يتجرأ يسكت سيفو. سيفو يبغي يهضر، سيفو كي يكون ذيب معاك سكته ينوض يسويسيد. سيفو ازفي. عندي اديبو، عندي امين. اسلام، وقتك. وائل ازفي. زوجه. اسلام، نبداو من التالي ونجو. ما كاينش واحد عنده الحق يسكت سيف الدين الا اذا سيف الدين سكت روحه، يبغى احتمال في فوق الطابله. الحاجة الزوجه، انا ال débat تاعي، الخطاب تاعي ما كانش موجه لك تاك اكثر من اللي كان موجه لنبيل. قلت له نبيل قلنا من الصدفه، الا ان الصدفة قالت بلي débat copier-coller. انا ما كان ما دخلني، ما بغيتش ندخل انا في ال complot تاعك تو امين بودور. علاش قادر تكون عندها جانب من الصحه، خدته شفته الله يسهل. انا حاجة ما نعرفهاش ما نهضرش عليها، هضرت على حاجة اللي شكيت فيها. كيفاش نبيل يقول لك من الصدفة ويعطينا نفس ال débat تاعك؟ قلت لي انت فوتيت على اديبو، اديبو فوتيت عليه تاع الاخر كاد يحاول في السيد بيرفد عليه فوتي ما عطاش السيد رافد ستة منا غادي نرفده impossible يطلع. ايوا لعب بها. أمير، وقتك. بها وريبوندي لك. ايه، ونبيل أمير، حسيته ما وقتك. فهمتش ال débat تاع اديبو. امير، عنده عندك حق واحد. اكيزي. صح، السلام عليكم village. بصح بكل صراحة يا جماعه، ال village في هذا الدورة les débats ما كانوش riches، كانوا خاويين بزاف. دار ال village complet، حتى واحد ما علق على ال vote تاع المياره، حتى من بعد ال deuxième débat عاد شوية ناضت عند اسلام وعند امير، parce que كيما امير ما كاين انت joueur تلعب loup-garou وت analyser، ما تجي سيفيليش تقول لي بلي انا votit شكليا وانت تهضر بالمنطق وتهضر تسمى ال vote تاعك عند اديبو ماهوش justifié. ودروك même pas زعما كنت قادر تعلق على ال débat تاع اديبو، malgré هو دار التالي كنت قادر تزيد تهضر عليه. علاش répondit على اسلام؟ تسمى كون زدنا شوية افاده. تسمى هذه ما عجبتنيش فيك. و clean يقولوا واحد بريء، يقولوا clean يقولوا بريء، ما يقولوش صافي. صح. علاء الاولى. هذه الاولى. عبد الرحمن تمو، عبد الرحمن ال débat تاعك كانت خاويه، c'est vrai votit عليا، لكن ال débat تاعك كانت خاوية بزاف، شغل ما هدرتش بتاتا، تما ما عجبتنيش. اديبو ال débat تاعك هذيك اللي حطيتها في الاولى غتحمل مسؤوليتها، تحمل مسؤوليتها دروك. تما الا كان واحد بحرت له وين ي voter، غادي ي voter عندك، défendi على روحك. même ال débat دروك التالية بركم من هضرت التالي ما حطيتش زعما كاين les arguments باينين، ما تقولناش شغل غير هكا، شغل ماذا بينا بالادله. تما شوية ما عجبتنيش. تما ماذا بك انا اللي بانوا لي حلقة اضعف في هذه الدوره، عندي امير ال vote تاعه même deuxième débat ما مدش اضافه، عبد الرحمن، اديبو تلونا في ال débat دمر. وقتها هادو زوج ما عجبونيش، هاد ثلاثة ما عجبونيش. je passe. ال vote من يبدا وين يروح؟ عند سيف الدين ودور على النبي. عند سيف الدين ودور على النبي. تفضل سيف الدين. امير زيد لي واحد. اسلام شنوي. اديبو. اسلام. اديبو défendi اديبو. تنقال عليها هذه وائل، انا justifiit لك، قلت لك باللي انا ال débat تاعي ما كنتش مترشح، تمام. قلع لي débat دمار تقلعها normalement تمحيها، ما عنديش كاع علاه ت voter عليا. وائل واحد. علاء ما تقولش باللي تتحمل المسؤولية تاع débat دمار، justifiit لك، mais تقول لهم voter على اديبو، يعني تارك تقول لل village شش اللي بحرت له ي voter على اديبو، لا انت تتحمل المسؤولية لكان خرجت انا. زوجة اسلام، امين بودور من يترشح مال من يكون خايف، يخاف على اساس ديب، ما يخافش على اساس اسف وحده. زوجة justifiit لك débat دمار تاعي. اسلام تتحمل المسؤولية واحد. زوج على لا كان votit عليا تدخل انت ثاني معاه. انا نبي شتاه بلي دار copier-coller على اسلام. وقتك اديبو. هاكي زيدها. امير عجبني في débat تاعي. شنوي. علاء يبقى امين بودور هاك. اسلام défendi. السلام عليكم. من دواعي سروري نخرجوا يقعد هذا ذيب. اديبو justifié لي راكم من نيتكم. انت راه خالك تهضر تالي، débat ضعيف جدا سيء، moins un. نعطيك انا -1 على 10، ماشي débat تاعك. سيف الدين علاه vote عليا؟ سيف الدين الله يجعل ربي تكون نيشان ازفي ما نحسك بالنشوه تاع loup-garou. انا cleanيتك انت votit عليا، c'est pas pareil. مع كامل احتراماتي انا ما زدت في اديبو parce que اديبو ما justifiليش، خليك تهضر تالي au moins رد علينا بالاسم، عييت طلع يدك deuxième débat ماكش à l'aise. وامين انا ما votيتش عليه، هو جا vote عليا عادي، انا رفدت يدي بان نعطيكم ال matière analysez اديبو امين. اسلام وقتك. je passe. علاء خرجوا لي ليديكم. امير واحد، شنوي زوج، اديبو ثلاثه، اسلام ثلاثه. c'est bon هذا هو ال vote. امين ما عندكش صح؟ c'est bon. امير. امير ثلاثه. دعونا الناس علاء بلي انني clean عند ال village vote واحد انا مرفداها لروحي. هذه وحده. علاء حسيتك راك تدمر، راك تدمر، راك تقيس فيا انا واديبو. عمرك شي قال عمر لي argument حجه شاير clean بريء، شاف الترجمة الاصطلاحيه في الحرفية هي نقي، معليش وهذا ماش argument. هذيك كيما قلت لي انت profiter با تعطينا الزيادة عطيتها لنا انت لك من ال village، وما كاش les débats اللي هنايا كيما قلت انت débat عامله تقد accuser بها، تما ما تبقاش تقيسني انا واديبو. اديبو برر قال لكم بلي ماكش طالع، وانا مديت له vote كيما هكا وحاسبني على ال vote تاعي، انا ما نعرفش مديتها له هكا بينت لي نطلعه هو سي اي هنا هو justifia قال لك بلي انا ما كنتش باين نطلع، débat تاعه كانت normal عادي، انا justification تاعها قبلتها. الحاجة اسلام ماكش اللي حط débat وقتك شابه امير. à part الفرضية اللي حطيتها انت وقتك امير. غير منطقية. شنو يهضر لك الاول؟ اديبو. شنو زوج؟ اديبو اسلام امين. شو علاء ما غاديش نهضر عليك تهضروك parce que بالنسبة لي راك غلط، راك غلط، راك مطلع امير، راك غلط في ال vote تاعك. سي اسلام قلت لي باللي هضر عليهم كاع بالاسماوات، تا اسلام راك هضر على الزبنيات، هضر عليا انا، هضر على امي بودو، جبت سيف الدين، هضرت على امير، هضر على اربعة. انا على واش راني هادر نبقى كيجيك انت هضرت على نبيل ميدا copier-coller، هضرت على امي بودو، هضرت على وائل، هضرت على امير وعلى المير، ني هضر على خمسة. اي اعطينا analyse تاعك على الاخرين، قول لي هذو هنا شهدوا. راك عاقل كنت م concentré، قول لي هنا شهدروا. رضا قول لي رضا شي قال في ال débat تاعه، بس ما هضروش عليا كاع، يكون في علمي. شي راكم عاد حاصلين في la nuit الاولى في ال débat demain. هذه انا ما نقولهاش، هذه قولها انت، انا نقول شا كاين في راسي. معليش نعاودوا نبدو من البديه. اسلام شا قال؟ قال من غير المنطق امين يعاود يطلع بديك ال confiance ويقول لكم ليلو ما تقتلونيش ويتباهت علينا. De deux، انت ماكش ماكيزيني، انت نوض قلت لي تحمل مسؤوليتك، انت خفتني. انا الاول عندك قلت لك تهذيب اسلام تحمل مسؤوليه، علاء تحمل مسؤوليه، انت تلعب هاك. انا ما قاريش قانون، انا قاري اديبو، انا جاي هاكا ما قاري نقرا تهذيب. صاي انا عندي هذا ذيب. سيف الدين قلت من المستحيل يسكتوا اصحابه، قال لي فوتي طلع، ها اللي قال لي سيف الدين normalement سكت روحه، انت تفوتي على امير تفوتيش عليا. معليش راني نعاود نبدا من البديه باه au cas où نخرج تفكروا واش قلت، وانا مانيش باغي نخلط. صاي فهمت فرضيه. وقتك. اسلام انا ما قلتش غير رد عليك، انا فرضيتك كما دخلني بها تصفق انت امين بودور، انا قلت هذه حاجه خاطيتني ما اناليزيتهاش. الحجه تاعك اللي تقول سيف الدين يفوتي عليا، انا ازفي موسوس قادر سيف الدين اللي يكون سكت روحه، تما غير سيف الدين ساكت، هي هذه هي حجه، ما راهيش حجه. قلناها 44 مره خضرا، سيف الدين ماهيش حجه، ما راهش argument، ماهيش دليل. انا شكون بيا؟ انا بيا علاء، بيا علاء. على بالك بلي علاء انا ما رفدتش vote، انا vote رفدتها لروحي، طلعتني هنا انت وين راه décision؟ راك تقول لنا انت طالع امير، انت عندك مسؤوليه اكثر منا، راك تقول لنا انتم les débats تاعكم خاويين، وين راهي ال débat تاعك؟ انت درت لنا حافي الشوالي على les débats تاعنا فيها زوج صوالح شاشره. ال débat تاعك قلت يا فيلات فوتوا على يا امين يا ادامو يا اديبو، علاش تفوتوا على ادامو؟ خصنا نفوتوا على اديبو. امير وقتك. ادامو انت تعرف تلعب على فوتة اديبو، فوتت على sentiment. وقتك. تكنا في سته وقتك. ولا في واحد. وقتك. طلع باينه. وقتك. اسلام بن ميمون. اديبو اديبو اديبو. امين. اديبو. اديبو. اديبو ستة. اديبو روح عندي. انا المناد هذه الحلقه قلت لكم بلي اديبو هو صوت الشعب وما سيعرفونيش، نقول لهم اديبو شكت. انا كنت salvateur وبالعربيه الحامي تاع ال village. يرقد ال village. طاح الليل. اذا راك باغي تلعب معنا روح مباشره لهذا التوقيت، واذا راك باغي تتعلم كمل تفرج. اي كملوا ليله الزوجه ينوض لي le noir الذئب الاسود ليلو. نوضوا لي مع بعض، خيروا لي ضحيه، ارقدوا تنوض السحاره. ارقد شانسير نشوفك، ارقد. ينوض ال village. نبدو بالترتيب صح، من اقل الاضرار ونجو رايحين. اسلام تماك في اقل الاضرار، راك ساكت. امين روح معايا. ايه مصرا والو. امين روح معايا. عندك الشرف في زوج صوالح، الاولى تقول لهم شا كنت، والزوجه تخير واحد يشاور معاه. شانسير. على بالكم باللي 78% من الناس اللي يتفرجونا ماشي مشتركين. Est-ce que هذا عدل؟ Abonné صاحبي abonné. شانسير. إذا ماتوا جميعا هو من يفوز باللعب. علاء. على شكرا علاء، تفضل معايا. نختتم لهم ولا؟ يا normalement. نختتم يا. Normalement ولا خليهم. نختتم صاي باينه تختتم. اخي ارجع قول لهم شي درت قبل. أه؟ لا صحيح ودي يفهموها، معنا واحدين هما فاهمين. مبروك على ال magnifique. انا sorcier. بقاو ليلو وال magnifique. شكون هو ال magnifique؟ سيف الدين ما هضرش ولا débat. طلع ما اشتروه انا حيته. حياه sorcier، وال sorcier هو اللي تير على الامير. حامضه. لا نعاودوها normalement. اعطيهم بورتيه. نعاودوها. عجبني سؤال، كيفاش تربح بورتيه loup-garou بلا ما تهضر؟ L'équipe شو اروح على Commentaire اللي قال ايه. L'équipe خيرك. قبل ال partie قعدنا نهضروا في الكواليس، قلت لهم meilleur rôle نبغيه c'est le magnifique. والله العظيم لا قالها. ايوا قلت لهم الله يجعل طيح فيا ال magnifique، قلت لهم نبغيه، قلت لهم كاين ال rôle الاول هو ال magnifique والزوج هو الازفي، طاحت فيها magnifique ربحت بالحظ، وكانت معايا la chance c'est que سييت في الليله الاولى ربحت علاء بال salvateur، ما طاحش salvateur، mais ربي كيكو كاتب لك تربح. جاي من الدار. جاي من الدار باغي magnifique، سبحان الله طاحت فيها magnifique وربحت بال magnifique. معليش بورتيه شابه، دعمونا، ال village يحتاج الى دعمكم. دير abonné، دير j'aime، طاقي صاحبك، ارسل صاحبك يتعلم يلعب، اعرضونا نلعبوا معاكم، رانا prêts. اسلام تفضل. السلام عليكم. انا غلطت غلطه عظمى، انا كنت صاحبي امين ديب، انا غلطت في اديبو، اسمح لي. الله يهديك. امين ما غلط تكون اسفي ما تبقاش analyse. اديبو دار débat. هاي والاولى حيد، هو اللي حيد الاولى. كان عليك اللي حيد. تما انا ثاني كان accusé امين. اش كيدير message؟ 80. دير هاك، هذا كيما مقتوله، دير هاك. سامحاني. دير هاك. l'équipe خرجوني، خسروا partie، ما يخش خرجوني. انت كنت débat الفخ في هذا البرطيه. صح. بصح يا عمال. لا اسمعني، لا ما ترجعش، عباك شنو يدير débat de présentation معاكم ازفي. profité كنت نهضر على les commentaires، نهضر على ال village، نهضر معاهم شويه. وكل chanceux خرج sorcier. قلت لهم باللي اسلام انا عندي premier choix هو ال magnifique، وزيد موراه سيف الدين، parce que سيف الدين يمرق يدو طبايع. هذا القناه مستحيل تنجح بلا بكم.